رضوان ووعدهم دخول باب من أبواب الجنان كما أخبرنا نبي آخر الزمان إن في الجنة باب يقال له الريان لا يدخله إلا الصائمون شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. سبحان من أنزل القرآن على نبينا في أشرف ليلة من الليالي شهر رمضان وجعل قياما خيرا من قيام ألف شهر للعدل والإحسان وأرسل به الملائكة لتبليغ سلامه على كافة أهل الحق والإيقان وغفر له جميع الكبائر والعصيان. الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر لله الحمد. ثم الصلاة والسلام على خير الورى بدر الدجى نور الهدى صاحب قاب قوسين أو أدنى رسول الثقلين نبي الحرمين إمام القبلتين شفيع الأمم في الدارين خاتم النبيين رسول الله رب العالمين صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وخلفاء الراشدين خصوصا على الإمام سيد الأهل الإرفان خليفة رسول الله في كل مكان أمير المؤمنين أبي بكر الصديق الصادق الشفيق رضي الله تعالى عنه وعلى الإمام قاتل الكفرة وأهل الطغيان أمير المؤمنين عمر الفاروق المؤيد بالإحسان رضي الله تعالى عنه وعلى إمام حبيب الله منان ناصر أمر الإيمان جميع القرآن أمير المؤمنين عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أشجع الشجعان مطعم المساكين والجيعان أمير المؤمنين علي المرتضى والمستعان كرم الله تعالى وجهه وعلى الإمامين الفاضلين الكاملين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين رضي الله تعالى عنهما وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى أمي الشريفين المكرمين بين الناس الحمزة والعباس رضي الله تعالى عنهما وعلى جميع المهاجرين والأنصار والتابعين الأخيار الأبرار إلى يوم القيامة رضي الله تعالى عنهم. يعلموا أن